تأكد أن الجمارك السعودية تهتم بالتاجر وتحمي المواطن. قد سألت نفسك وشلون جت الشوكولاتة من بلجيكا بدون ما تذوب؟ اللحم المستورد الفاخر ما يخرب وهو جاي في الطريق؟ ولا السيارة اللي تسوقها كل يوم كيف وصلت للسعودية؟ هذا المكان بيجاوبنا على كل الأسئلة. ، 62% من البضائع اللي تدخل السعودية تجي عن طريق البحر. سفن ضخمة جدا تشيل حاويات، في منها حاويات عادية وفي منها حاويات مبردة. هذه الحاويات تشيل أي شيء يخطر في بالك: أثاث، ملابس، معدات، مواد غذائية، فواكه، نباتات، لحوم، كل شيء، حرفيا كل شيء. وتتنقل هذه الحاويات من وإلى جميع أنحاء العالم. السفينة الواحدة حجمها كبر ملعب كرة القدم 4 مرات، وكل سفينة تشيل تقريبا 20,000 حاوية. وبعض المنتجات تجي على شكل مواد خام مثل القمح والشعير والسكر، ويتم سحبها مباشرة من السفينة عن طريق هذه الأنابيب. ترى هذه مي بمواقف مول، هذه السفينة اللي تنقل السيارات بين دول العالم وتشيل تقريبا 5000 سيارة. وهذه المنطقة مخصصة لاستقبال المواد الخطرة والقابلة للاشتعال. الشغل في الميناء 24 ساعة ما يوقف عشان ما ينقصك أي شيء. طبعا أكيد هذه ما تجي داخل حاوية، لكن تجي بطريقة تضمن سلامتها وتحملها للظروف المناخية داخل البحر. للوهلة الأولى أول ما تشوف عمليات النقل والتحميل والتنزيل تتوقع أن إجراءاتها معقدة جدا، لكن بفضل التقنية والأنظمة الجديدة اللي طبقتها الجمارك السعودية صارت عكس ما تتوقع. تخيل أن متوسط فسح الحاويات في الميناء أقل من 24 ساعة. بكل بساطة توصل الحاوية من خارج السعودية، تنزل للميناء، تروح لمنطقة الفحص، وبعدها يحملونها وتطلع خارج الميناء وتروح لمستودع التاجر. لكن خلونا نشوف وش قاعد يصير خلف الكواليس عشان تصير بهذه البساطة. عشان تدخل الحاوية للسعودية تحتاج فسح، اللي هو ترخيص سماح دخول البضاعة أو المنتجات. قبل 2 أو 3 من وصول السفينة يدخل التاجر أو المخلص الجمركي على منصة فسح الإلكترونية، وإذا كانت أوراقه سليمة مباشرة يتم فسح البضاعة في أقل من 24 ساعة من رفع الطلب. ويصير أول ما توصل السفينة تجي الرافعة تاخذ الحاوية اللي فيها البضاعة وتروح لمنطقة الأشعة عشان يتأكدون إن ما فيها ممنوعات وإن البضاعة الموجودة داخل الحاوية مطابقة للي مكتوب في البيان الجمركي. ولو كان فيها بضاعة ممنوعة أو مشتبه فيها تروح لمنطقة الفحص اليدوي ويفحصونها حبة حبة. هذه واحدة من الضبطيات اللي تم القبض عليها. طبعا في ظل أزمة كورونا تكثر عمليات تهريب المخدرات بشكل يومي، لكن الجمارك لها بالمرصاد. يوميا يجي الموانئ أكثر من 7000 حاوية. لو بتفحصها الجمارك السعودية حاوية حاوية بتقعد شهور على بال ما تطلع من الميناء، لكن الجمارك السعودية استخدمت علم البيانات والذكاء الاصطناعي في فحص البضائع عشان يسهلون على التاجر عملية الاستيراد. يعرفون البضاعة اللي عادة يجيبها، كم عدد الملاحظات اللي قد صارت على البضاعة، وكل كم يستورد من الخارج، من المشغلين اللي يتعامل معهم، ومثلها آلاف من المعلومات والبيانات. وبناء على تحليل هذه البيانات يتخذون قرار الفسح من عدمه. يا أخي بضاعتي دائم تجلس في الميناء 2 أو 3 أسبوع. طيب أنا أقول لك، بعض أنواع البضاعة تحتاج تراخيص وفسحات من جهات ثانية غير الجمارك.
مثلا لو كانت البضاعة مواد غذائية لازم يكون لها تصريح من هيئة الغذاء والدواء عشان تضمن صحة المواطن والمقيم. ولو كانت مثلا أجهزة كهربائية لازم يكون لها ترخيص من الهيئة السعودية للمواصفات والمقاييس عشان يقللون من نسبة الأخطار لا قدر الله، ونفس الشيء يضمنون أنها غير مقلدة ومطابقة للمواصفات عشان يحافظون على توازن الاقتصاد. لازم يتأكد التاجر أن كل تصاريح البضاعة جاهزة من الجهات الثانية حتى قبل وصول الشحنة عشان يختصر الوقت ويستلم الشحنة في أقل من 24 ساعة. أنا بضاعتي لو قعدت ساعة بدون مكيف في المينا تخرب. جميل. بعض الشحنات يتم اختيارها للفحص العشوائي ويكون من الضروري تفريغ الحاوية، لكن غير أن الحاويات فيها نظام تبريد، في كل ميناء من موانئ السعودية متوفر فيها مثل هذه الثلاجات الضخمة، قسم مخصص للحوم وقسم للفواكه وقسم للخضروات وقسم للمواد الغذائية وغيرها. تأكد أن بضاعتك في الحفظ والصون حتى أثناء مرحلة الفحص. طيب أنا دائما بضاعتي محيوسة داخل حاوية. المسؤولين عن البضاعة داخل الحاوية وهي جاية من خارج السعودية هم التاجر والشركات اللوجستية المتعهدة بالنقل الموجودين في الخارج، وهم المسؤولين عن طريقة ترتيبها والتأكد من سلامتها أثناء عملية النقل والإنزال. وحتى لو كان في الحاوية اشتباه، فالمسؤول عن فتحها وتفريغها هي الشركات المشغلة، وبرضو بحضور التاجر أو من ينوب عنه. أنا دايم بضاعتي تتأخر في المينا بسبب الجمارك. خلك ذهين، جميع عمليات الفسح تتم بشكل إلكتروني، وكل الجهات اللي ممكن تحتاج منها ترخيص موجودة في الميناء. تأكد من سرعة وكفاءة المخلص الجمركي اللي تولى مهمة التخليص على البضاعة عشان تضمن أنها توصلك في أسرع وقت. وبرضو تأكد أن المخلص اللي سلمته المهمة متخصص بهذا النوع من البضاعة، لأن في مخلصين متخصصين في السيارات وفي مخلصين متخصصين في الأغذية وهكذا. قبل ما أختم الفيديو، تعرف مناطق الإيداع في الموانئ؟ خلني أعرفك عليها بشكل سريع. بعض أنواع البضاعة يستوردها التاجر من الخارج بهدف بيعها داخل السعودية. مناطق الإيداع هي أماكن مخصصة في الميناء بإمكان التاجر أنه يستأجرها برسوم معينة ويحفظ فيها بضاعته بدون ما يضطر أنه يدفع الرسوم الجمركية. متى ما قرر يبيع البضاعة يدفع الرسوم وينقلها داخل البلد، واللي يدير هذه المناطق ويشغلها شركات متخصصة تحت إشراف الجمارك السعودية. كموقع جغرافي للمملكة هي حلقة وصل بين 3 قارات، آسيا وأفريقيا وأوروبا. واحدة من أهم أهداف رؤية 2030 هي أن تكون السعودية هي المحور اللوجستي المفضل في المنطقة، وهي الدينامو اللي قاعد يحرك الاقتصاد. وهذا الشيء ما يتحقق إلا بالجهود اللي شفناها عند الجمارك السعودية والجهات الثانية. تأكد أن الجمارك السعودية تهتم بالتاجر وتحمي المواطن. حافظكم الله.